Bonjour les économistes, bienvenue sur ma chaîne. معكم Madame Eco, professeure d'économie et de gestion. Alors اليوم جيت باش نكمل لكم la politique monétaire, نعطيكم une autre partie qui est très importante اللي هي les actions de la politique monétaire. Alors كما كتعرفوا كاين soit la politique monétaire ou la politique budgétaire de type soit la politique كتكون une politique de relance ou de rigueur واللي كيحدد هاد la politique هو la situation اللي عندنا في le marché. D'accord? Donc حنا غادي نشوفوا الانواع ديال la politique monétaire, نشوفوا شنو هي la situation اللي كنديروا فيها la rigueur, شنو هي la situation اللي كنديروا فيها la relance, شنو هما les objectifs finaux ديال هاد les politiques وشنو هما les objectifs intermédiaires. باش نوصلوا لهاد الشيء خاصنا des instruments, نشوفوا شنو هما هاد les instruments وشنو هما les actions اللي غنديروا بهاد les instruments. و bien sûr ما كاينش شي politique اللي ما عندهاش des limites ولا des risques, نشوفوهم حتى هما. دونك كلهم ملخصين مجموعين في هذا الطابلو اللي صراحه كيعجبني وكي ايتي تري تري بيان في. il a été conçu par monsieur l'inspecteur ديال l'économie et gestion اللي كنشكرو من هذا المنبر. و donc vraiment il est intéressant وفيه كل شيء les informations مجموعين. alors نبدا بلا politique de rigueur. politique monétaire de rigueur اللي كتسمى aussi politique restrictive. هاد لا بوليتيك فوقاش كنخدموها ولا كنخدموا بها منين لا بام كتلاحظ بان كاين ان اكسي دو ليكيديتي. دونك لا سيتوياسيون دو مارشي شنو هي اكسي دو ليكيديتي. وقلنا بان عقلتوا على ليكزامبل ديال لا بيسين, الا كان عندنا الماء كثير غادي يفيض و سا سي با بيان. دونك اكسي دو ليكيديتي يعني انه لا الفلوس كثار من جهه لا فالور ديالهم غادي طيح ومن جهه غادي يبقاو الناس يديروا لا دوموند ولا كونسوماسيون بزاف, وهذا الشيء غادي يعطينا ان طو دانفلاسيون كي اي الفي. دونك في هذه الحاله شنو هو لوبجيكتيف فينال, وهذا السؤال ديما يتحط في الامتحان. لوبجيكتيف فينال هو بيسي لو طو دانفلاسيون اللي عندنا طالع. داكور ديما لا ريغور لوبجيكتيف ديالها هو بيسي لو طو دانفلاسيون اللي كنسميوه اوسي لا ستابيليتي دي بري و ليكيليبر اكستيريور. توجور علاش؟ لان ملي كيكونوا الفلوس كتار القيمه ديالهم كطيح. داكور وهذا الشيء كيأثر لنا على لي زيكسبورطاسيون لي زامبورطاسيون. غادي نشوفوا هذا الشيء في لا سويت, غنهضر لكم على لو سيستيم دو شونج اي تو. alors شنو هما لي زوبجيكتيف انترميديير باش نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف فينال؟ نخدموا على لا بيس دو لا ماس مونيتير, دونك كونتيتي د الفلوس خاصها تنقص, ونخدموا على لوغمونطاسيون دو طو دانتيري. علاش؟ لان ملي كيكون لو طو دانتيري غالي الناس ما كياخذوش بزاف ديال لي كريدي سوا الكونسوماسيون ولا الانفستيسمون, وبالتالي ما كطلعناش لا دوموند, ومني ما كتكونش لا دوموند كثيره ما كتكونش لانفلاسيون. alors نبداو لي انسترومون و لي اكسيون. اول انسترومون عندنا في هذا الطابلو هو لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار, لا ار ام او, اللي هي واحد لا بارتي من لي ريزيرف ديال لي بنك, الفلوس ديال لي بنك اللي كتفرض عليهم لا بام انهم يحطوها عندها بلا ما ياخذوا عليها لي زانتيغي, يعني سان كونتر بارتي. هاد لا بارتي كيفاش كتحدد؟ سي ان طو. الا بغات لا بام تسحب الفلوس من المارشي شنو كدير؟ كتطلع داك لو طو, كتقول لهم مثلا اعطيوني 5% من داك السيوله اللي عندكم. وإلا دونك غنشوفوا في الحاله الاخرى الا بغات تخلي لهم الفلوس راه كتنقص من هذاك لو طو. دونك اول حاجه اول اكسيون augmenter le taux de la réserve monétaire obligatoire. Deuxième action, عندنا هنايا l'instrument هو le taux directeur. Le taux directeur هو le taux d'intérêt principal اللي كاين اللي بيه كتعامل لا بام مع لي بنك, واللي هو اللي على اساسه تيتحددوا لي زوطر طو دانتيري. داكور دونك الا بغات لا بام ما تخليش لي بنك ياخذوا بزاف د الفلوس باش ما يمشيوش يعطيو بزاف ديال لي كريدي, اشنو غادي دير؟ غادي تطلع هذاك لو طو. لي بنك ملي كيجيو ياخذوا الفلوس من عند لابام تيلقاو لو طو طالع بزاف, هادشي كيأثر عليهم, وهادشي كيأثر اوسي على لو طو دانتيري. كل ما لو طو ديريكتور كان طالع لو طو دانتيري ديبيتور باش كيتسلفوا الناس من لي بنك كيكون طالع, وهادشي ما كيشجعش الناس انهم يديروا لي كريدي. alors واحد لا ريمارك ملي كنقولوا اكسيون اللي كتمشي ديريكتومون تتأثر على لي ليكيديتي بانكير هي le taux de la réserve monétaire obligatoire.
هذه c'est une action qui agit directement sur les liquidités bancaires. هاد les actions الاخرين les instruments les actions الاخرين اللي غنشوفوا هادوك ils agissent sur le marché monétaire. ردوا البال الا سولوكم على action qui agit directement ou l'instrument qui agit directement sur les liquidités bancaires غتستعملوا la RMO, la réserve monétaire obligatoire. وإلا سولوكم على action sur le marché monétaire غادي تستعملوا هاد les autres actions les instruments اللي غنقول لكم دابا. Une autre remarque, ردوا البال الله يرضي عليكم إلا قالوا لكم instrument فقط taux directeur ما تقولوا لا augmenter لا diminuer لا والو réserve monétaire obligatoire وهادشي ولا وحده من هاد الاخرين اللي غنشوفوا. الا قالوا لكم اكسيون لا قولوا لي بالضبط هذاك الانسترومون شنو وقع له، واش augmentation واش diminution واش maintien انه بقى stable واش تحذف. داكور دونك ركزوا مع هاد المساله هادي باش تجاوبوا صحيح. alors نمشيو لان اوتر instrument اللي هو les avances de liquidité à 7 jours انا كتبت هنا، ولكن راه كاينين aussi les avances à 24 heures و les avances اللي اكثر من 7 jours. نتوما اللي كيتحط لكم ديما في الدوكيومون هاد les avances la plupart du temps كيكون les avances le taux directeur شي مرات la réserve. alors شنو هما هاد les avances كل 7 ايام c'est-à-dire نهار le mercredi نهار الاربعاء les banques ils expriment leurs besoins de financement ولا de liquidité لا بانك كيقولوا لا فوالا حنا شحال خصنا كيديروا اون ابيل دوفر واحد الطلب لا بانك سنترال شحال خصنا د الفلوس. لا بانك سنترال كتشوف هي على حساب لا سيتوياسيون وعلى حساب واش المارشي فيه بزاف الفلوس ولا لا. الا كانت باغا تطلق لا ليكيديتي سكون ابيل انجيكتي دو لا ليكيديتي وفي الدوكيومون ديما كيكتبوا لكم انجيكسيون il a augmenté ses injections là elle a baissé ses injections عاد من بعد كيقولوا لكم à travers les avances à 7 jours شنو غادي دير غادي تعطي لي بنك داكشي اللي بغاو تعطيهم الفلوس داكشي اللي طلبوا تعطيه لهم. ولكن الا بالعكس هي بغات تايبونجي ديما ريغور سي ايبونجي رولانس سي انجيكتي الا بغات تايبونجي تنقص الفلوس من لو مارشي راها ما غاديش تعطيهم داكشي اللي بغاو غادي تنقص من لي زافونس ديالها. شي مرات كتحبس كاع لي زافونس الا كان المارشي فيه اون سور ليكيديتي فيه بزاف ديال الفلوس. وهذا سؤال واحد اخر اللي كيقدر يتحط كيقولوا لكم relever ou la dites quelle est la situation du marché ou la caractériser la situation du marché monétaire. إلا كان عندكم المارشي فيه الفلوس بزاف راه سور ليكيديتي. الجواب هو سي لا سور ليكيديتي خصوصا منين كيقولوا كيكتبوها الصراحه كيكتبوا سور ليكيديتي. وإلا كان المارشي فيه الفلوس قلال راه كيقولوا لكم ان بوزوان دو ليكيديتي سيتادير هنا راه لا سيتوياسيون هي لا سو ليكيديتي. دونك او ميم طون راه كنشرح لكم الدرس و او ميم طون كنعطيكم لي ريبونس ديال ديال الاجوبه اللي كيتحطوا في الامتحان. الوغ منين غادي حنا دابا في لا ريغور لا بام elle va réduire les avances de liquidité ما غادي تنقص ما غاديش تعطيهم كاع داكشي اللي بغاو باش تنقص لهم لي ليكيديتي. une autre action à travers un instrument اللي هو l'open market. l'open market راه مكتوبه entre parenthèses c'est la vente des bons de bons de trésor. les bons de trésor قلنا هما دي تيتر اللي كتخرجهم لا بام داكور. الى دوك لي تيتر اش كيوقع لهم كنبيعوهم ونشدوا الفلوس. دونك الى لا بام بغات تنقص الفلوس حنا دابا في لا ريغور شنو غادي دير غادي تعطيهم دي تيتر اللي هما اوراق وغيعطيوها الفلوس. دونك هي حيدات لهم الفلوس بواحد الطريقه. دونك هنا كنهضروا على لوبن ماركت فوندور تبيع لهم لي تيتر وتشد من عندهم الاوراق. هي حيد تشد من عندهم فلوس هي حيدات لهم الفلوس. طريقه اخرى كاين لي سوابس دو شونج وهاد لي سوابس دو شونج مرتبطين بلي دوفيز. لا بام عندها لي دوفيز سوا تبيعهم سوا تشريهم. حنا شنو بغينا نديرو هنا بغينا نحيدوا لهم الفلوس بغينا نحيدوا لهم الفلوس. دونك شنو غنديرو نبيعوا لهم الدوفيز وناخذوا من عندهم الفلوس لي بانك بيان سور. دونك واضح بالنسبه لي زانسترومون راه كاينين دوطخ انسترومون بحال لا بونسيون ليفري بحال لي فاسيليتي دو ديبو داكور. ولكن هادو هما اللي كتخدموا بهم زعما لا بلوبار دو طون اللي كيتحطوا في الامتحان. دونك جو ريكابيتول ملي كنكونوا في لا ريغور لوبجيكتيف ديالنا سي baisser l'inflation ou la stabilité des prix ou l'équilibre extérieur. باش نوصلوا لهذا الشيء كنخدموا بلي زوبجيكتيف انترميديير يعني لا baisse ولا لو كونترول ديال لا ماس مونيتير و l'augmentation du taux d'intérêt.
Les instruments غنخدموا بلو taux ديال la réserve obligatoire ou le taux directeur بجوج بيهم augmenter. Les avances, donc le flux, les غنعطيوهم réduire. Les deux taux augmenter, les avances réduire. L'open market ou les swaps de change vendeur. غنبيعوا les titres, غنبيعوا les devises. نمشي دابا les limites. هاد la politique de rigueur ملي غنقصوا la demande اللي هي le moteur de la croissance économique غيوقع لنا risque ديال le ralentissement de la croissance économique. ملي كتنقص la croissance bien sûr كيطلع le chômage. Donc هادو هما les risques ou les limites ديال la politique monétaire de rigueur. نمشي دابا la politique de relance. La relance, c'est une politique expansive, bien sûr, il y a besoin de liquidité ou la كتسمى la sous-liquidité. Le marché محتاج الفلوس. Donc l'objectif هنايا هي stimulation de la croissance, objectif final, la baisse du taux de chômage. Donc منين كيكون لو مارشي ناقصينو الفلوس كتكون ما كديروش بزاف د لا كونسوماسيون ما كايناش لا دوموند ما كاينش لانفستيسمون وحنا خصنا نوصلوا لا كرواسونس ايكونوميك دونك ديما لا رولانس ستيمولاسيون دو لا كرواسونس ايكونوميك اي بيس دو طو دو شوماج les objectifs intermédiaires نفسهم la masse monétaire غير هنا augmentation ماشي diminution. داكور لان نطلقوا الفلوس في المارشي انجيكتي الفلوس في المارشي باش المارشي يتحرك ويعطينا لا كرواسونس ولا بيس دو طو دانتيغي علاش باش نشجعوا الناس ياخذوا لي كريدي ويديروا بهم لا دوموند وتطلع لنا لا كرواسونس. نمشيو لي انسترومون نفسهم غير كلشي غيتقلب طو دو لا ريزيرف لو طو ديريكتور غنقصوهم باش نسهلوا باش نعطيو نخليو لي ليكيديتي لي بنك وباش نهبطوا لو طو دانتيغي اللي غادي يتسلفوا به الناس. بالنسبه لي زافونس بيان سور اوغمونتي غادي يعطيوهم لي زافونس وبالنسبه لوبن ماركت و لي سوابس دو شونج غيكونوا اشتور. شنو غيوقع؟ لا بام غتشري هذاك لو بون دو تريزور اللي هو ورقه وغتعطيهم الفلوس ها الفلوس خرجوا لعند لي بنك غتشري من عندهم لي دوفيز وتعطيهم الدرهم ها الدرهم خرج لو مارشي. داكور هنا كاين عاوتاني لو ريسك شنو هو لو ريسك دانفلاسيون بيان سور لان هنا كنلعبوا على لا دوموند ملي كتطلع لا دوموند كتقدر توقع معها لانفلاسيون وكاين لو ريسك ديال لو ديفيسيت اكستيريور علاش لان عاوتاني داك لي شونجمون اللي غيوقعوا على فالور ديال الدرهم كيأثروا لنا على لي زيكسبورطاسيون لي امبورطاسيون كما قلت لكم غنشوفوا هذا الشيء من بعد. فوالا دونك هذا هو فقط هادشي اللي خاصكم تاخذوا الا فريمون تبتوا في الطابلو وضبطتوا هادشي اللي فيه راه غادي يكون كافي. نتمنى تكونوا زعما فريمون فهمتوا هادشي حفظوا هادشي رانا قلت عاودت لا ريغور لي زوبجيكتيف فينال ديالها شنو هما لي ليميت لي زاكسيون ايتترا. في الامتحان ان شاء الله راه ملي يقولوا لكم لي كيسيون غادي يجيوكم واضحين على حساب هذا الشرح كله اللي قلت لكم دابا. تنتمنى لكم التوفيق. ديروا لي لايك باش نعرف بان لا فيديو عجبتكم. الا كتشوفوا لا شين بور لا بروميير فوا ابونيفو وديروا لا كلوش اكتيفي لا كلوش باش يوصلكم كل حاجه جديده كنحطها. ميرسي اي او ريفوار. لا سويت غادي نديرها لكم ان شاء الله في لا فيديو بروشين.